السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا. هذا النور الذي سنتكلم عنه في هذه الحلقة كان خارجا إلى العمرة، لكنه لم يكن مسلما بل كان مشركا بالله. فأتى خيل وسرية بعثها النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى نجد، فأخذوه وأرجعوه إلى المدينة، أوثقوه، ربطوه على عمود عند مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اسم هذا الرجل وهذا الصحابي ثمامة بن أثال بن حنيفة الحنفي، كان سيدا في بني حنيفة في أهل اليمامة، كان ملكا في قومه. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم: ما بك يا ثمامة؟ فقال: خيرا، إن تقتل فتقتل ذا دم، وإن تنعم فتنعم على ذي شاكر. وقال أيضا ثمامة، قال: وإن تريد مالا فسل من المال ما شئت أعطيك إياه. فتركه النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى اليوم الذي بعده، فقال له: ما بك يا ثمامة؟ فقال: مثل الذي قلت لك. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم: إذن فأنت حر. فأطلقه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فقال ثمامة: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيقول ثمامة: يا محمد، والله إنني أتيت ولا يوجد على الأرض وجه أبغض إلي من وجهك، ولا يوجد دين أبغض إلي من دينك، ووجهك أصبح أحب الوجيه إلي، وإن دينك أصبح أحب الأديان إلي، وإن أرضك كانت أبغض الأراضي عندي وأصبحت أحب الأراضي لدي، وإني خرجت معتمرا فماذا تقول؟ فبشره النبي محمد صلى الله عليه وسلم بخير، وقال له: امضي وأكمل عمرتك. يا الله، هذا الرجل الذي كان يبغض النبي محمد صلى الله عليه وسلم أشد البغض، يقول: أبغض وجه عندي وأبغض دين عندي أصبح أحب الوجوه وأحب الأديان. لا تيأس من أحد، لا تقول هذا لن يتوب، هذا لن يسلم، هذا لن يرجع إلى الله، هذا لن يهديه الله، أبدا، لا، بالعكس، أي شخص فيه الخير، أي شخص قد يسلم، ما تدري، الهداية بيد الله وليست بيديك. وناس كانوا هامة من هامات الكفر والشرك، وكانوا من أكبر المحاربين للإسلام، أصبحوا من أكبر المناصرين للإسلام. فثمامة كان ملكا، والنبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يكتب إلى الملوك، هذا هديه صلى الله عليه وسلم، كان يدعو الجميع صغارا وكبارا، كبارا في العمر أو كبارا في المنصب، وصغارا في العمر أو صغارا في المنصب، كان يدعو الجميع. ومن الذين كتب إليهم النبي محمد صلى الله عليه وسلم ثمامة، كتب إليه بحكم أنه من ملوك أهل اليمامة، لكن لم يسلم، بل بغض النبي محمد صلى الله عليه وسلم، بل كان يكره النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لكن سبحان الله، الله سبحانه وتعالى ساقه إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم، والله سبحانه وتعالى هداه. أين نحن من هذا الهدي؟ كم من ملوك اليوم في الأرض، من يدعوهم؟ من يكتب إليهم؟ من يشرح لهم الإسلام؟ خلي الملوك، غير الملوك، الناس، البشر، من يدعوهم إلى هذا الدين؟ النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يدعو الجميع، هذا هديه، بعث لدعوة الناس إلى هذا الدين العظيم. ثمامة كما يقولون في وصفه كان حسن الوجه، كان طويلا، كان نحيفا، كان عريض المنكبين، كان سريع الحركة، كان حاد الصوت واضح الكلام، كان قوي النظر، وكان دائما يلبس ملابس بيضاء. فماذا فعل ثمامة بعدما أسلم؟ يريد أن يغير، كان مشركا، كان كافرا، يريد أن يحسن بعدما كفر، وأن يحسن بعدما أساء. فذهب معتمرا. شوف، أول عمل يقوم به العمرة تكفيرا لسيئاته، يذهب معتمرا. كان هو أول من اعتمر في الإسلام، أول من اعتمر بعد بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، يعني عمرة وهو مسلم. فجاء إلى مكة وفيها المشركون وفيها الأنصار وفيها الأصنام، فقال لبى، قال بالتلبية الإسلامية. ففزع أهل قريش وخافوا وأخذوا سيوفهم متجهين إلى هذا الشخص ليقتلوه، فوجدوه أنه ثمامة، حتى أن فتى من فتيانهم أراد أن يرميه بسهم، فقال له أبو سفيان: ويحك، هذا ثمامة سيد اليمامة، إن فعلت ذلك لأشعلت حربا كبيرة بيننا وبينهم. ثمامة عندما رأى هذا هل خاف وتوقف؟
هل توقف عن التلبية؟ هل توقف عن العمرة؟ لا، بل كان ينظر إليهم بكل فخر وبكل قوة وبكل اعتزاز ويكمل في عمرته، لا يستحي. احنا بعضنا إذا كان في مكان غير مسلمين أو في بلد غير إسلامية، إذا جاء وقت الصلاة يستحي يصلي قدام الناس، يخاف إذا صلى أحد يضحك عليه ولا أحد يتعرض عليه. الرجل يعتمر أول معتمر في الإسلام ووسط هؤلاء المشركين وسط هؤلاء الأصنام ويريدون أن يقتلونه، ولم يحركوا فيه شعرة واحدة. ماذا حدث بعد ذلك؟ قلنا أن ثمامة بن أثال كان أول معتمر في الإسلام وذهب إلى مكة، وغضب المشركون عندما علموا بإسلامه وأنه أتى ملبيا بتلبية الإسلام، وقال لهم: إني اخترت خير الأديان دين محمد صلى الله عليه وسلم. فقال له أبو سفيان: قد اجترأت علينا. فماذا قال لهم؟ قال لهم بكل عزة، بكل ثبات وبكل قوة، يعلم مصدر قوته، يعلم كيف يجعلهم يندمون على محاربتهم لهذا الدين وعلى إيذائهم له. فقال لهم: والله لن يصلكم من اليمامة حبة حتى يأذن بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولن يصلكم منها شيء حتى تدخلوا كلكم في دين محمد. يا الله، لأن العير والبضائع كانت تأتي تمر من اليمامة، وهو سيد في اليمامة وملك فيها، يقول: لن يأتيكم منها شيء. قال بعض بني حنيفة مفاخرين، قالوا: ومنا الذي لبى بمكة معلنا برغم أبي سفيان في الأشهر الحرم. لأنه إيش؟ لأنه كان من أول من اعتمر برغم أنف قريش، حتى وهم معارضون، حتى وهم ممانعون. وبالفعل منع عنهم القوافل ومنع عنهم الغذاء، حتى أن الأسعار ارتفعت في مكة وقلت المواد الغذائية هنالك، فكانوا في وضع صعب. فكتبوا إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم: أنك تأمر بصلة الرحم، وأن تأمر بالإحسان، وأنت قد قطعت رحمك وقتلت الآباء وجوعت الآن الأبناء، فاكتب إلى ثمامة بأن يفرج عنا. النبي محمد صلى الله عليه وسلم الرحيم كتب إلى ثمامة أن خلي بيني وبين قومه. كتب له إنه إيش؟ خلاص اسمح لهم بالعير واسمح لهم بالبضائع الغذائية تمر عليهم. النبي محمد صلى الله عليه وسلم محارب من قومه وفي المدينة لأن قومها أخرجوه منها، يستطيع أن يقول: لا، خليهم يستاهلوا، لكن لا، رحيم، بالفعل يصل الرحم، وبالفعل رحيم وشفيق بالناس، حتى الكفار وحتى المعاندين صلوات ربي وسلامه عليه. لكن خلينا نشوف ثبات ثمامة. إيش هذا الثبات؟ وإيش هذه العزة؟ هذا المفروض يكون عليه المسلم. أنت إيمانك عظيم، أنت دينك لا يوجد دين أفضل منه. خليك ثابت، خليك قوي معتز، لا تخاف من أحد ولا تقدم لأحد مقابل هذا الدين أبدا، بل الدين هو أولى أولوياتك. ثمامة كان هكذا ثابتا، وبالفعل إن كنا حنختار عنوان لثمامة بن أثال حنختار عنوان الثبات. كان ثابتا كالجبال حتى مات. من أعظم مواقف الثبات لديه أنه بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم إيش صار؟ ارتدت العرب وخرج مسيلمة الكذاب. من أين خرج مسيلمة؟ هنالك في اليمامة عند بني حنيفة، فارتدوا كلهم وأصبحوا يتبعون مسيلمة. فبعث أبو بكر خالد بن وليد إلى هنالك ليقاتلهم، كلهم مرتدون. تخيل، كل قوم ثمامة كلهم مرتدون ومع مسيلمة يحاربون الإسلام إلا ثمامة ومن معه. فجاء إلى ثمامة بعض الناس وقالوا له: رأيت وضعنا، خالد بن وليد الآن يأتي في جيش يريد أن يستأصلنا، يريد أن يقتلنا، يريد أن يسبي النساء، ومسيلمة الكذاب بيننا يقول كذا وكذا ويدعي النبوة، فما هو رأيك؟ قال: اسمعوا أمري ترشدوا وأطيعوني تفلحوا. إن نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم نبي لا شك في نبوته، وإن مسيلمة كاذب كذاب ليس بنبي. الله سبحانه وتعالى يقول: غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. هذا كلام الله
الذي جاء به النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فماذا قال مسيلمة؟ لم يقل مثل هذا، فهو كاذب. فلا تطيعوه واثبتوا على دينكم. أما أنا سأخرج إلى خالد بن الوليد وأطلب منه الأمان على نفسي وأولادي، ولن أبقى مع مسيلمة. وبالفعل خرج إلى خالد بن الوليد ينصره في حربه ضد قومه. ترك قومه لأنهم إيش؟ كفروا بالله. يا الله، كلهم مرتدين إلا هو ومن معه، وخرج معه بعض القوم. وفي البعد عن دار قد ضل أهلها هدى واجتماع وفي ذلك مهيع. هو منهم لكنه ثابت. وانتصر المسلمون، وبعدها بعد فترة مر بهم جيش اللي هو العلاء الحضرمي متجه إلى أهل البحرين لأنهم ارتدوا. أرسلهم من؟ أبو بكر. فمر باليمامة فأتى إلى ثمامة وقال: هل تريدون أن تكونون أول من تنصرونه؟ فأتى ثمامة وقال لقومه، فقالوا: نحن يعني قتل منا الرجال وسبي النساء والأموال وكل شيء ذهب عندما قتلنا خالد. فقال لهم ثمامة بكل ثبات، قال: هذا كله حدث لكم لأنكم حاربتم المهاجرين والأنصار ثم ارتدتم عن الدين، والآن فرصتكم لترفعوا رؤوسكم وتحاربوا نصرة لهذا الدين. وقال: أنا سأخرج معهم. فخرج معهم ثمامة، خرج إلى البحرين لقتال أهل الردة. وعندما انتهوا من هنالك ورجع ثمامة توفي في الطريق واستشهد. ثبت حتى آخر لحظة. كل من حوله كان يترك الدين إلا هو ثابت، وثبت الله به وناس كثير. فاثبت ولا تترك هذا الدين ولا تترك طاعة الله سبحانه وتعالى أبدا. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.